Bonjour، السلام عليكم، أزول فلاون، صباح الخير. ان شاء الله هاد bien، كنت يوارا بخير. الليمت بداو الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. انا اليوم نوض الصباح حبيت ندير كيكة معاكم، d'accord خاوتي؟ بغيت نخدمو كيكة، هذا ما كان. ندير هكا direct، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، parce que ماهيش ما نخليهاش، ندوق شوية برك وندير البيض. ندير زوج بيضات، d'accord خاوتي؟ ندير كلشي على خطر خاوتي، voilà. أربعة، نزيد وحدة، donc خمسة، خمسة. Voilà حبوباتي، ندير la crème fraîche، ندير وحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، هادوك هما خمسة، ما بقاش. نطلعها ب la crème fraîche، نطيبها. ما عنديش الحليب، ما عنديش ال yaourt، d'accord خاوتي؟ ما كانش الياوت، ما كانش الحليب، معليش ندير لها شوية ازاز هذا تاع اللوز، voilà، نعطي لها برك البنه. Voilà حبوباتي، ونزيد دهان. واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، معليش normal. غنزيد كلشي هنايا خوتي. و la levure وراهي. ونزيد نص كاس ماء، ما هو سخون ما هو بارد، d'accord خوتي؟ ودوك نرجع la farine عندكم ونخليها شوية تدور، مازال كويسة ملاح. حبوباتي، انا ما حبيتش نخلي لكم الصوت هذاك، فهمتوا؟ C'est pour ça غندير la farine و la levure هنايا. خمسة. حبوباتي، راني نحيتها، نديرها. ال moule هذا صغير برك، هذا ما كان. وانا ندير لها شوية هكايا الشوكولا، راني ذوبتها شوية يكون خوتي. حنكملها هذايا، نكملها هكايا هذا. محبيتش نطيشو غير بعيد عليا خاوتي، معليش نديرو هكايا برك بصباعي. هذيك الشوكولا اللي درتها خاوتي هذيك هي وجات مليحة. دوك نزيد لها هكايا من فوق، نزينها تجي برك مخطوطة، عندها الخطوط تاع الشوكولا. وهذا ما كان c'est bon voilà. voilà حبوباتي كيفاش جات، مش عارفه تشوفوها ولا لا. لازم نرفد وبعد نديرها في الكوشة. هذاك خاوتي voilà كيفاش درتها هنايا. انا حنديرها في الكوشة parce que درت الكوشة يسخن. مازال القهوة مازال ما طيبتش parce que اليوم عندي شغل خاوتي نخرج. voilà خاوتي هذه حميت فيها شوكولا. voilà خاوتي من بعد نرجع لكم ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تخرج مليحة. شكرا.